سدد وبيحصل على ال rebound الهجومي. عمر الايوبي، لا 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 لا، I love this game يا عمر يا ايوبي، مش معقول، مش معقول شو عمل الايوبي. يعني طلب الطابة وقدر اخترق وسجل. لحظة لحظة بالاعادة كيف قدر يخترق بيناتهم ويسجل.